السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميت في هذا الفيديو الجديد، فيديو رقم 9 بارتي 9 من سلسلة شروحات المادة ديال لا كونطابيلتي ناسيونال الخاصة بالسيمستر 5 اوبسيون ايكونومي جيستيون. إن شاء الله في هذا الفيديو ديال اليوم إن شاء الله أدخل لكم في البارتي براتيك ديال الكور اللي غنبدا. أول حاجة نشرح لكم فيها هما لي كونت دو سيكتور انستيتيونيل. دابا هادوك لي سيكتور انستيتيونيل اللي شفنا هادوك الخمسة، كل سيكتور انستيتيونيل عنده دي كونت ديالو كنديرو فيهم لونغيسترومون ديال لي زوبيراسيون ايكونوميك اللي كيديرو. دونك عندنا لي كونت ديال سوسيتي كازو سوسيتي نون فينونسيير، لي كونت ديال لي ميناج، لي كونت ديال لي انستيتيون فينونسيير، لي كونت ديال لي زادمينستراسيون بيبليك اي لي كونت دو ريست دو موند. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو اليوم غنبداو لكم بلي كونت ديال لي سوسيتي كازي سوسيتي نون فينونسيير. دونك بور لي سوسيتي كازي سوسيتي نون فينونسيير، chaque secteur institutionnel كنديرو ليه 3 comptes, les compte de production, le compte de revenus et dépenses et le compte de capital et financement. D'abord, le compte de production. Le compte de production, donc, il compte qui confie les emplois et qui confie les ressources. Donc, c'est pour les montants des emplois et des ressources. Donc, le compte de production, la production, c'est pour le montant d'IALA. Mais la consommation intermédiaire, c'est l'emploi. Donc, c'est pour le montant d'IALA. Donc, je vais dire quand je dois la production moins la consommation intermédiaire, parce que tu as la valeur ajoutée. La valeur ajoutée, quand je vais les ressources. Donc, la valeur ajoutée, quand je vais les subventions d'exploitation, il y a le montant d'IALA, la rémunération des salaires, le montant d'IALO, les impôts indirects, les TVA ou l'impôt lié à la production, le montant d'IALO. Ou quand je mets la valeur ajoutée, c'est la subvention d'exploitation, moins la rémunération salariale, c'est l'impôt indirect, parce que c'est l'excédent brut d'exploitation. Mais quand je vais le compte de revenus et dépenses. Le compte de revenus et dépenses, أول حاجة كندير هذا المونطون اللي خرج لي هنا في الإكسيدون بري ديكسبلوطاسيون كنجي نعاود كنديرو في لي ريسورس في الكونت دو ريفوني ديبونس، نكتب اكسيدون بري ديكسبلوطاسيون كنكتب القيمه ديالو. من بعد كنجي كنعمر لي ريسورس اللي عندي. لي ريسورس مس كيتكونوا اول حاجه من لي ريفوني دو لا بروبريتي ريسي اللي فيهم لي زانتيري ريسي، les revenus de la terre et actifs incorporels, les dividendes reçus et les revenus apportés par les entrepreneurs de cas de société. Il y a des المعلومات كنجي نكتب كل وحده المونطون ديالها. ايضا لي ريسورس كيتكونوا من الاسيرونس دوماج اللي فيهم الانديمنيتي ريسي اللي كان عندي لي انديمنيتي ريسي. اوسي كيتكون من الترانسفير كورون نون كونتراكتيال اللي فيهم الكوتيزاسيون سوسيال ام بي تي، ترانسفير كورون reçu de reste de monde, les transferts reçus des autres argent résident. كل شيء هادشي هنا راه سون دي ريسورس. من بعد كنمشي لومبلوا. اول حاجه كنبدي نشوف لو ريفوني دو لا بروبريتي فيرسي اللي كيتكونوا من لي زانتيري فيرسي، les revenus de la terre active incorporelle versés, les dividendes versés et les revenus prélevés par les entrepreneurs de la quasi-société. من بعد كنديروا les assurances dommages اللي فيهم les primes net versés, les impôts net, impôts directs et net les autres impôts مثلا بحال les ES impôts directs. من بعد les transferts courants اللي فيهم les redevances et amendes, les prestations sociales directes, les transferts courants au EPSBL, les transferts à d'autres agents, les transferts courants au reste du monde. من بعد كنجمع هاد لي ريسورس كاملين وكنقسمهم هاد لي زومبلوا كاملين باش يعطيني الايبارنو بروت، باش يعطينا الايبارنو بروت. من بعد كنمشيو لو كونت دو كابيتال اي فينانسمون. لو كونت دو كابيتال اي فينانسمون شنو كنديرو فيه؟ هاد ليبارنو بروت اللي خرج ليا كنجيو كنكتبو هنايا، كنكتبو هنا. Donc, كنزيد ليه هاد لي ريسورس اللي شنو هما؟ subvention d'investissement, transfert de capital reçu de résidents, transfert de capital reçu d'autres agents résidents. هادشي لا عطاو لي المعلومه اللي عطاوها لي راه كنديرها، ما كايناش راه كندير داكشي اللي كاين. من بعد كنقسم منهم لي زومبلوا. شنو هما لي زومبلوا اللي كاينين دابا؟ formation بري دو كابيتال فيكس، variation de stock, achat net de terrain ou actifs incorporels. Donc كنشد هاد لي زومبلوا ريسورس كنقسمهم من هاد لي زومبلوا باش يعطوني سوا كاباسيتي دو فينانسمون سوا بوزوان دو فينانسمون. واخا ان هاد لي سوسيتي كازي سوسيتي توجور كنلقاو عندهم بوزوان دو فينانسمون باسكو سي ان جو بوزوان دو فينانسمون. دونك الا شدينا هاد لي ريسورس نقصناهم من لي زومبلوا غنلقاو كتخرج واحد النتيجه سالبه. ديك النتيجه السالبه كنجي نكتب هنا بوزوان دو فينانسمون. هاد البوزوان دو فينانسمون كنعاود نكتبو هنا وكنزيد ليه هاد الشيء. دونك اول حاجه في لي ريسورس عندنا تيتر اكور تيرم، اوبليغاسيون اي بون
à moyen long terme, action crédit à court terme, crédit à moyen terme. كل حاجه كنكتب القيمه ديالها عطاوهم ليا. من بعد في لي زومبلوا كنكتبوا numéraire à dépôt et dépôt à vie, autre dépôt d'être à court terme, obligation et bonne de moyen à long terme, action crédit à court terme, crédit et moyen long terme. Donc هادو راه reçu, هادو راه versé. Donc كنشد هاد لي ressources moi les emplois باش يعطوني سواء variation des engagements ou la variation des créances. Il est quand positif la variation des créances, il est quand négatif la variation des engagements. Donc هكا كنديروا بالنسبه لهاد لي كونت ديال السوسيتي كسوسيتي. دابا نخدم معكم واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون. Exercice pour le secteur des sociétés quasi-sociétés non financières, on a les données suivantes. Donc عطاونا هاد لي دوني اللي هما production كتساوي 2000, TVA 200, consommation intermédiaire 500, subvention d'exploitation 300, la rémunération salariale 800, intérêt reçu 200, intérêt versé 150, dividende versé 100, dividende reçu 300, cotisation sociale 300, le ES 100, formation brute de capital fixe 1000, variation de stock 600. Question هو établir les comptes de société non financière. Donc on dit le compte de capital, compte de financement, afin compte de revenus et dépenses, compte de production, etc. نبداو بالكونت دو برودكسيون الاول. هذا هو الشكل ديالو. دونك هاد المعلومات اللي عطاوني هنا داكشي اللي كيدخل هنا ونكتبو. نبداو اول حاجه بالكونت دو برودكسيون. ها البرودكسيون عندنا برودكسيون شحال كتساوي؟ برودكسيون كتساوي 2000. كنجي هنا كنكتب 2000. ها هي لا كونسوماسيون انترميديير عطاوها لي كتساوي 500. كنجي كنكتب الكونسوماسيون انترميديير. شنو كندير باش نحسب لا فالور اجوتي؟ كنشد لا برودكسيون موان لا كونسوماسيون انترميديير. دونك لا فالور اجوتي كتساوي 1500. ها هي المعطيات اللي عطاونا. دونك هاد 1500 كنجي كنكتب هنا 1500. دونك سيفونسيون ديكسبلوطاسيون عطاوها ليا. دونك هادي دخلناها، هادي كدخلناها. دونك عندنا هنا سيفونسيون ديكسبلوطاسيون كتساوي 300. كنجي كنكتب هنا سيفونسيون ديكسبلوطاسيون 300. دونك سيفونسيون راه دخلات. دونك كنجي كنديرها باش ما نبقى باش ما نتلف. الريمينيراسيون دي سالير 800. هاي كنكتب هنا ها 800. ابخي TVA. TVA راه هو امبو انديريكت. TVA امبو انديريكت ولا امبو لي على برودكسيون. دونك 200. دونك شنو كندير؟ كنجي كنحسب ليكسيدون بري ديكسبلوطاسيون اللي هو لا فالور اجيتي زائد سيفونسيون ديكسبلوطاسيون 1500 زائد 300 هي 1800 ناقص ريمينيراسيون دي سالير زائد الامبو انديريكت زائد تيفيا. دونك 1800 ناقص 1000 تعطيني 800. دونك اكسيدون بري ديكسبلوطاسيون كيساوي 800. دونك هاني ساليت هذا. دونك كنجي نحسب التوتال. هاد التوتال هذا راه خصو يساوي هاد التوتال هذا. دونك الا جينا حسبنا هذا 2000 زائد 1500 زائد 300 غتعطيني 2000. دونك غتعطينا 3800. دونك التوتال ديال هنا 3800. هنا 1500 زائد 1500 هي 2000 زائد 1000 هي 3000 زائد 800. دونك 3800. دونك راه مساويين. دونك من بعد كنمشيو لو كونت دو روفوني ديبونس. دونك الشيء اللي دخل راه دونك دخلنا هذا دخلنا هذا. دابا هاد لي كونت الاخرين نديروهم. نبداو قلنا اول حاجه هاد ليكسيدون بريت نجي نكتب هنايا. دونك فيها 800. من بعد كنشوف لي دوني اللي عندي. اول حاجه عندي انتريسي. انتريسي كيساوي 200. كنجي نكتب هنا 200. من بعد عندنا لي ديفيدونت ريسي. لي ديفيدونت ريسي كيساوي عندنا في لي ديفيدونت ريسي 300. دونك نكتبو 300. ها هي 300. من بعد عندنا لي كوتيزاسيون سوسيال. ها هو الكوتيزاسيون سوسيال ام بي تي فيها 300 حتى هي. دونك كوتيزاسيون سوسيال 300. دونك ابخي دونك هاد انتيغ دخلناها، لي ديفيدوند ريسي دخلناها، الكوتيزاسيون سوسيال دخلناها. دابا عندنا انتيغي فيرسي. انتيغي فيرسي كيدخل في لي زومبلوا. انتيغي فيرسي فيه 150. ابخي عندنا لي ديفيدوند فيرسي. ها هو دخلنا لي ديفيدوند فيرسي فيه 100. ديفيدوند فيرسي 100. كنجي نكتبها بلاصه ديفيدوند فيرسي 100. ابخي عندنا
لي اي اس، هاد الاي اس هذا امبو ديريكت. اي اس ها هو اي اس، هل كيساوي الاي اكس، نكتبوا القيمه ديال اي اس كيساوي 100. اي اس كيساوي 100. دونك هادشي اللي عندي. دونك كنجي كنحسب توتال دي ريسورس موا توتال دي زومبلوا. 800 زائد 1000 زائد 200 زائد 300 زائد 300 هي 1600 ناقص 150 زائد 100 زائد 100 هي 1600 ناقص 350. دونك كتعطيني 1250. دونك هنا ايبارن بريت كيساوي 1250. هذا هو ليبارن بريت. ابخي كنحسبوا التوتال. قلنا هنايا 800 زائد 200 زائد 300 زائد 300 هي 1600. حتى بالنسبه لهنا 150 زائد 100 زائد 100 زائد 100 زائد 250 حتى هي 1600. دونك ابخي كنمشيو للكونت دو كابيتال فينونسمون. هاد ليبارن بريت كنجي كنكتبو هنا ليبارن بريت 1250 ها هو. ابخي لي دوني بقى شنو بقى عندي؟ بقات عندي فورماسيون بريت دو كابيتال فيكس الفارياسيون دو ستوك. فورماسيون بريت دو كابيتال فيكس هو 1000 ها هو كتبناه. وبقات لنا فارياسيون دو ستوك 600. فارياسيون دو ستوك ها هي 600. دونك هادشي اللي عندي. الاخرين ما كاينينش، يعني الاخرين كاع ما تكتبوهم، يمكن تدرسوا الطابله. هادشي كاع اللي حاجه اللي ما عندكم ما تكتبوش، كتبوا غير الحاجه اللي عندكم. من بعد كنشدوا لي ريسورس موا لي زومبلوا 1250 ناقص 1000 زائد 1600 دونك هي 1600. دونك غتخرج ليا هنا بوزوان، تخرج لي النتيجه السالبه، حسبت هذا تخرج لي ناقص 350. دونك كنسموها بوزوان دو فينونسمون كيساوي 350. نتمنى انكم فهمتوا هذا ليكزيرسيس هذا والاكسبليكاسيون. ان شاء الله في الفيديو المقبل غندير لكم لي كونت ديال لي انستيتيوشن فينانسيير.